النضير غدروا فطردوا إلى المدينة. بقي الآن بنو قينقاع بنو قريظة في المدينة. فخرج حيي بن أخطب. حيي بن أخطب بعد أن، وهذا والد أم المؤمنين صفية، سبحان الله، يخرج الحي من الميت. حيي بن أخطب هذا هو الذي هيج قريشا على النبي صلى الله عليه وسلم بعد النبي زوج ابنته، ثم هيج